طيب، بعد هذا ماذا جرى؟ أين كان أهل البيت صلوات الله عليهم؟ وأين ذهب المخالفون الانقلابيون؟ علي صلوات الله عليه انشغل بغسل وتجهيز رسول الله صلى الله عليه وآله، وإدخال الناس 10 إلى داخل الحجرة الشريفة لكي يصلوا على جثمان رسول الله صلى الله عليه وآله إلى جوار الملائكة صلوات الله عليهم، فإنهم جميعا كما ورد في روايات أهل البيت عليهم السلام كانوا قد هبطوا من السماء واصطفوا صفوفا ما بين المشرق والمغرب حتى يصلوا على رسول الله صلى الله عليه وآله. بعد ذلك فإذا أمير المؤمنين في هذه الفترة لما كان عمر يحدث بلبلته من أن رسول الله لم يمت، وإلى أن جاء أبو بكر ووقعت هذه يعني المساجلات، وثم عمر قال هذا ذو شيبة من المسلمين فبايعوه. علي صلوات الله عليه في هذه الأثناء كان منشغلا بغسل رسول الله، بتجهيز رسول الله، ثم الصلاة عليه وإدخال من يرغب بالصلاة على رسول الله 10 من المسلمين، لأن الغرفة الحجرة النبوية الشريفة ما كانت تتسع، فيدخلون يصلون ويخرجون، وهكذا كان الوضع. أما أبو بكر وعمر وأنصارهما فكانوا في خارج الحجرة النبوية الشريفة، ويحاولون بأي شكل من الأشكال أن يبرموا ويعقدوا الخلافة لأبي بكر فيسبقوا بها عليا صلوات الله عليه. ولهذا السبب لم يحضروا، بالذات أبو بكر وعمر وحتى عائشة معهم، لم يحضروا الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وآله ولا حتى دفنه، كما سيتبين لنا إن شاء الله بعد قليل. فبعد ذلك خرج أبو بكر من المسجد قائلا دونكم صاحبكم، دونكم صاحبكم. هو خرج ما اهتم بقضية رسول الله صلى الله عليه وآله وبما جرى، قال دونكم صاحبكم، يلا روحوا دفنوه، اذهبوا فواروه، دونكم صاحبكم. هذا رواه المتقي الهندي في كنز العمال في الجزء 5 الصفحة 635. ثم خرج عمر ومن معه من حزبه وحزب أبي بكر من الانقلابيين، وتركوا كما قلنا جنازة رسول الله صلى الله عليه وآله، ولم يشتركوا في الصلاة عليه ولا دفنه. ما هو السبب؟ السبب أنه قد بلغهم أن الأنصار قد اجتمعت في سقيفة بني ساعدة لانتخاب خليفة. اجتمع الأنصار في سقيفتهم، سقيفة بني ساعدة، لكي ينتخبوا خليفة، فجاء أبو بكر وجاء عمر وأبو عبيدة بن الجراح جميعا وتراكضوا وهم يلهثون نحو سقيفة بني ساعدة كي يوقفوا هذه المحاولة ويصدوها من قبل الأنصار. ولهذا السبب لم يشترك القوم في حضور جنازة رسول الله صلى الله عليه وآله على الإطلاق. وهنا فليسأل كل واحد من المسلمين من يتبع محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم، فليسأل نفسه أهذا هو الوفاء لرسول الله؟ رسول الله يستشهد للتو فيتركه هؤلاء
حرصا على ماذا؟ على الدنيا، على السلطة، على الحكومة. هذا هو الوفاء، هذا هو الإخلاص لرسول الله. أنت أيها المسلم الآن لو أنك كنت مقربا من رجل دين معين، شيخ من الشيوخ، كنت مقربا منه وفجأة توفي، أتراك تترك جنازته وتترك تجهيزه وتترك الصلاة عليه وتترك دفنه، تشييعه، كل هذا تتركه وتذهب لكي تصعد على منبره في المسجد الذي كان يصلي فيه مثلا، حتى تجعل نفسك المقدم على أقرانك من طلبة العلم؟ كيف ينظر إليك في مثل هذه الحالة؟ ألا ينظر إليك على أنك عديم الوفاء، على أنك تلهث وراء الدنيا، على أنك خنت أستاذك، خنت شيخك، أظهرت ما في قلبك من حرص على مقام هذا الشيخ لا على كرامة هذا الشيخ، إنما تريد أن تستأثر بمقامه من بعده. هذا الذي صنعه أبو بكر وعمر. فيا من توالي أبا بكر وعمر، ابحث جيدا في التاريخ، طالعوا كتب السير، طالعوا كتب التاريخ جيدا، وانظروا كيف تعامل هؤلاء مع رسول الله صلى الله عليه وآله في حياته وبعد استشهاده. ولا نطلب منكم إلا الإنصاف فقط. ستجدون ما يؤلم الفؤاد. يتركون رسول الله صلى الله عليه وآله، يقول أبو بكر هكذا بكل لا مبالاة: دونكم صاحبكم، ويذهب إلى سقيفة بني ساعدة مع عمر ومع أبي عبيدة بن الجراح لكي ينازع الناس سلطان محمد صلى الله عليه وآله، حرصا منهم فقط على الدنيا، حرصا منهم على السلطة. لما جاء أمير المؤمنين صلوات الله عليه كما سنذكره فيما بعد إن شاء الله، وأخذ الزهراء وأخذ الحسنين صلوات الله عليهم وطاف بهم على بيوت المهاجرين والأنصار بعدما تمت البيعة الانقلابية لأبي بكر، وطالب الناس بحقه وأن يساندوه لإزاحة أبي بكر وعزله وإرجاع الحق إلى نصابه وإعادته إلى موقعه الشرعي، إذ هو الخليفة المنصوص عليه والموصى إليه. كانوا يقولون له، كانوا يعتذرون أمامه بأن بيعتنا سبقت لهذا الرجل، ولو أنك جئتنا قبله ما تنازع أو ما اختلف عليك اثنان. فبماذا أجابهم علي صلوات الله عليه؟ قال لهم: أكنت أدع رسول الله جنازة بين أيدينا وأذهب أنازع في سلطانه؟ أترك جثمان رسول الله هكذا بلا غسل، بلا كفن، بلا صلاة، بلا دفن، أتركه هكذا وأذهب لكي أتسابق مع أبي بكر وعمر ومن أشبه لكي آخذ أو أستولي على الحكم؟ ليس علي بالذي يصنع هذا. علي هو الوفي لرسول الله صلى الله عليه وآله. علي أظهرها هنا وفاءه ومعدنه الأصيل، لم يتخلى عن رسول الله صلى الله عليه وآله قط،
لا في الحياة ولا في الممات. طوال حياة علي بن أبي طالب في زمان رسول الله صلى الله عليه وآله كان من أوائل أنصار رسول الله، من أوائل الذابين عنه، لم يفر من معركة قط ويخذل رسول الله، لم يتركه بين أيدي المشركين، لم يعصي رسول الله حتى مرة واحدة. ونتحدى فليأتنا القوم ولو برواية واحدة فيها أن أمير المؤمنين عليه السلام عصى رسول الله في موقف ما، لا يوجد. أما انظر إلى عصيان عمر مثلا إلى رسول الله مرات ومرات، في صلح الحديبية، وفي الصلاة على عبد الله بن أبي بن سلول، وإيذاءاته لرسول الله التي لا تعد ولا تحصى. كذلك بعد استشهاد النبي الأكرم صلى الله عليه وآله بقى علي وفيا، لم يترك جثمان النبي الأكرم صلى الله عليه وآله، لم يخذل خاتم الأنبياء، قام بما يمليه عليه دينه وضميره وأخلاقه ورفعة مقامه، فقام بتجهيز رسول الله، بغسله، بتكفينه، بإدخال الناس للصلاة عليه، ثم دفنه. كل هذه الأمور لم يشهدها أبو بكر وعمر، لأنهما ذهبا لكي يتكالبا على الدنيا، على السلطان، على الحكم. ويكفينا هذا التفاوت بين الطرفين، يكفينا نحن فخرا أن نتبع عليا صلوات الله عليه، فنحن شيعته، وهو الذي بقى وفيا لرسول الله وبقى على العهد. أما أبو بكر وعمر فإن من يتبعهما يفترض به أن يراجع نفسه، لأنه يتبع الخائنين المتخاذلين، يجب عليه أن يخجل من نفسه إذ يتبع أمثال هؤلاء. من الشواهد والروايات التي رواها أهل الخلاف التي تثبت أن أبا بكر وعمر لم يشتركا في حضور جنازة رسول الله صلى الله عليه وآله أبدا، ولا الصلاة عليه ولا دفنه ولا شيئا من هذا القبيل، ما رواه المتقي الهندي في كنز العمال في الجزء 5 الصفحة 652. وننبه من جديد على أن كنز العمال جامع للروايات، يعني بعبارة أخرى أن هذه الرواية التي نذكرها مثلا من كنز العمال لها مصادر شتى، إلا أن المتقي الهندي يأتي يجمع هذه الروايات ويوثقها في كتابه، وهو يذكر أنه رواها مثلا فلان، رواها فلان، رواها فلان. ففي كنز العمال في الجزء 5 الصفحة 652 نجد هذه الرواية عن عروة قال: إن أبا بكر وعمر لم يشهدا دفن النبي صلى الله عليه وآله، لم يشهدا أبدا، ما كانا حاضرين، وكانا في الأنصار، يعني كانا عند الأنصار في سقيفة بني ساعدة، فدفن قبل أن يرجعا، قبل أن يرجع أبو بكر وعمر إلى المسجد النبوي الشريف دفن رسول الله صلى الله عليه وآله. بل في الواقع إن أبا بكر وعمر وابنتيهما جميعا كانوا مشغولين بالتحضير للانقلاب واغتصاب السلطة بأي نحو من الأنحاء، ولذلك كلهم ما شهدوا دفن رسول الله صلى الله عليه وآله، بمن فيهم عائشة. حتى عائشة التي من المفترض أن تكون
في بيت رسول الله صلى الله عليه وآله في حجراته، فتشارك أقلا في تجهيز النبي، في الصلاة عليه، في دفنه. كل ذلك لم تكن عائشة حاضرة. هي تقر، هي بنفسها تعترف أنه ما كنت موجودة، ما علمت بالأمر. فلنلاحظ ها هنا ما يرويه أحمد بن حنبل في مسنده في الجزء السادس الصفحة 242، والبيهقي في سننه في الجزء الثالث الصفحة 409 عن عائشة قالت: والله ما علمنا بدفن رسول الله حتى سمعنا صوت المساحي في جوف ليلة الأربعاء. يعني المساحي يعني المجارف في جوف ليلة الأربعاء، يعني أنه يوم الاثنين ويوم الثلاثاء كاملا وليلة الأربعاء أيضا، يعني ليلة يوم الأربعاء. كل هذه الأيام يومان بأكملهما وليلة، يومان وليلة، تركوا رسول الله جنازة ولم يشتركوا في أي واجب من واجبات تجهيز رسول الله، تشييعه، دفنه، أبدا. الصلاة عليه على أقل التقادير. هذا هو وفاءكم لمحمد صلى الله عليه وآله، هذا جزاؤه منكم. حتى عائشة زوجته خانته في هذا الموقف. لماذا؟ لأنها كانت مشغولة البال في قضية أبيها، يستلم السلطة أم لا يستلم. ويبدو أنها في هذه الفترة قد فرت من بيت النبي صلى الله عليه وآله، خصوصا أنه كما حللنا الأمر بالأمس أنه قد فوجئوا بأن النبي قد قام وصلى بالناس، وإن بصعوبة، حتى يعزل أبا بكر. من الذي قام بهذه المؤامرة في تنصيب أبي بكر وتزوير الأمر النبوي؟ إنما هو أبو بكر وابنته عائشة. عائشة أصلا بالأساس هي التي أمرت بلالا كما مر معنا وزورت الأمر. فالظاهر أنها بعد ذلك مباشرة هربت، وارت نفسها في مكان ما، فلم تكن حاضرة ولم تعلم بأن رسول الله صلى الله عليه وآله قد مات ودفن، حتى تقول: سمعنا صوت المساحي أي المجارف في جوف ليلة الأربعاء، يعني بعدما دفنوا رسول الله وجاءوا بالمساحي حتى يسووا القبر وما أشبه، يقول: ليلة الأربعاء سمعنا الصوت فعلمت بأن رسول الله قد مات، عفوا أنه قد دفن. طبعا هذا الأمر، هذه الرواية الخطيرة من عائشة تكشف أنها في واقع الحال لم تكن تكترث بأمر استشهاد النبي الأكرم صلى الله عليه وآله، أهملته. وتكشف أيضا أن ما يدعى إلى اليوم من أن رسول الله دفن في حجرتها إنما هو كذب واختلاق لا أصل له. إذ كيف يدفن في حجرتها أو في بيتها وهي لم تكن قد شعرت بالأمر؟ كيف؟ على أي أساس؟ كيف يقع هذا؟ هذا الأمر لا يعقل. فإذا نعلم من هذا أن رسول الله دفن في مكان آخر ليس في بيتها، لكن فيما بعد جاءت السلطة الانقلابية أبوها وصاحبه وأعطوها هذا المكان وضموه إلى بيتها. ولنا في هذا الأمر محاضرة مفصلة، من أراد فليرجع إليها، أنه رسول الله أين دفن. هذا الموقع الحالي الذي دفن فيه رسول الله صلى الله عليه وآله ليس هو حجرة عائشة بالأصل، هذا الموقع هو الحجرة النبوية، حتى ليست حجرة لأي أحد من زوجاته صلى الله عليه وآله. حجرة النبوية هذه مثل مكتب شخصي لرسول الله، كان يستقبل فيه بعض الناس، يصلي فيه أحيانا.
هاي الحجرة هاي تسمى الحجرة النبوية، هذه دفن فيها رسول الله صلى الله عليه وآله، وهي ملاصقة لبيت علي والزهراء صلوات الله عليهما، هاي الحجرة النبوية. لكن فيما بعد ما الذي جرى؟ الذي جرى أن أبا بكر وعمر ضما هذه الحجرة النبوية إلى بيت عائشة، فاستولت على الكل، فنسبت هذه الحجرة إليها زاعمة أنه رسول الله دفن في بيتها في حجرتها. كيف يكون قد دفن في بيتها في حجرتها وهي تقول أنا لم أكن أعلم بدفنه إلى ليلة الأربعاء حيث سمعت صوت المساحي؟ هذا باعتراف وبرواية أحمد بن حنبل والبيهقي، فليذهب الناس وليحققوا أكثر.